السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو هذا الخوت اليوم جينا لمدينة مالاغا، جينا البحر ديال مدينة مالاغا نصور لكم الاجواء كيفاش عامله هنايا وبحر ديال مدينة مالاغا كيفاش عامل، ويلا خليكم معنا. هنايا الخوت عندهم هنايا كامبوس، كاينه جوج ديال كامبوس، وفي اسبانيا ممنوع انك تلعب في وسط الشاطئ على حسب ما خصكش تزعج الناس، وخصك ضروري تمشي لشي كامبو، كيكونوا ضروري كيكون كامبو في وسط البحر، كتمشي ضروري الكامبو باش ما تزعجش الناس. هاد البلايا هادي الخوت سميتها غوادا المار. لاحظوا الخوت على قهوه، هذه قهوه، شوف على ديكوفير. الطريقه ديال الخوص بحال مارينا ديال مدينه مالاغا، هي الطريقه كيفاش عامله. وهنا كاين البحر والناس كيعوموا، وهنايا الخوص كاين اذا بغيتي تسكري باكوس وداكشي، بغيتي تسكري هاد الحاجات هادو اللي كيطيروا في السما هما كيتسكروا. الخوت لاحظوا هذا الطاو ديال الزبل مكتوب فيه وزامي، يعني كيشجعوا الناس باش انهم يبقاو يستعملوا الطاو ديال الزبل. وزامي معنى ديالها استعملني باللغه العربيه. هذه الخوت هي المرسى ديال مدينة مالاغا، باقي تحت، ما قدرتش نمشي لها على حسب البعد، هما يدازوا ولد زمشو شحال بعيد.